كما كتشوف معايا ملي كندخلوا لا شومبر بحال ما هكا، اول حاجه كندير واحد الانتيريبتور كتكون هنايا حداها واحد البريز. كاين الانتيريبتور التيوات كنمشيو ندوزها في البلاطو من الفوق. بالنسبه لهنايا كاينه لا تيليفزيون هنا، الكابل ديال البارابولا يطلع للسطح. كاين جوج بريزات هنايا، كاين بورينا كنمشيو لأون فاس. بالنسبه للفاس من الجهه الاخرى ديما في لا شومبر كنعبروا 1.60 متر. كاين هنايا الانتيريبتور بريز مع ليد ولي سبوت اللي غيكونوا هنا، كذلك الانتيريبتور لي بريز. من بعد كنجيو هنا للريدو ديال الكاش ريدو. هنا كندوز البرونشي ديالنا ديال الكاش ريدو ديال اللي غيعطيو الدخله ديال الدار. كاينه الانتيريبتور هي هي، ومن هنا كاين هذا ديال الفايبي. من بعد كندخلو لا كوزين. اول حاجه كيكون هي عندنا واحد الانتيريبتور، كاين الانتيريبتور ديال البولا وعندنا الانتيريبتور ديال الكاشريدو ديال هذا اللي من هاد الفصل هنا. ها هو غادي ديال الكاشريدو تحت واحد البريس، واحد هنا واحد هنا، عندنا واحد البريس هنا هذا البوطاجي. طلعنا بواحد البريز هنا كاين عندنا ديال الشومبو. بالنسبه للبوطاجي كما كتشوفوا معايا كاين واحد البريز هنا، كاين هذا بريز الاخر اللي هو الفاز الجهه الاخرى حتى هو بريز. عندنا واحد البريز نازل حتى هو من هاد الجهه. بالنسبه للدوش كذلك كنمشي عندنا واحد الانتيريبتور اللي غيكون هنا دوبلي، واحد ديال البولا واحد ديال الفونتيلاتور. بالنسبه للافابو عندنا واحد الانتيريبتور هنا، هذا واحد البريز بولا ديال لاطابو. كنمشيو للشومبرا الاخرى كندخلو هذيك ديال البالكون، كنلقاو واحد الانتيريبتور دايرينو هنا، نديرو واحد البريز هنا على حسب واحد الكوفوز غيكون البلاصه هنا. هنا كاين دو بريز ديال التلفزيون، عندنا ديال الكاشريتو مع البالكون. اون فاس من الجهه الاخرى كاين هاد الكرسيه كذلك عندنا دو بريز وهذا هي الانتيريبتور ديال البولا هذه هي الخدمه. الانتيريبتور تكون هنا اللي عرفتو فايبي اللي غادي تجي علينا من هنا وغادي تطلع لينا من الجهه الاخرى. من بعد فوا كندخلو الفايبي نتيجه ديالها غتكون لينا في الارض. غنجيو لهنا غيكون عندنا واحد الانتيريبتور هنا بريز لا فهاد البوان غيدوز لينا ديال البارامتر ويعطينا البريز الاخر اللي غيكون من هنا لهنا. ديما كنعبرو ما بين البريز والبريز كنعبرو كنتروستي ليبريه وكنخرجو البريزات اللي على حسب النموذج غتكون هنا كيكونوا اجنبيه. بالنسبه للصرف الكاشريدو اللي غيكون هنا، بالنسبه لهاد الكاشريدو اللي غادي يكون غادي نجيبو ليه واحد الروتور ديال الموتور اللي غيبط لينا هنا. غنديرو ليه واحد الانتيريبتور ديال الموتور غتكون هنا، ومن هنا غادي نهبط التورتيو وغادي ندوز وغادي نجي